تحب تتعلم مهارة تدخلك دخل محترم وبالدولار كمان، يساعدك في ظل الظروف الاقتصادية الصعبة دي وكمان بسرعة؟ طيب يا ترى ايه المهارة دي؟ هي مهارة الوايت بورد انيميشن زي الفيديو ده. طب هو انا فعلا لو اتعلمت المهارة دي هيبقى ليا دخل محترم وبالدولار كمان؟ بص يا سيدي، لو انت دخلت على اي موقع عمل حر هتلاقي اسعار كتيرة ومختلفة للوايت بورد انيميشن. هتلاقي ده عارض الدقيقة ب99 دولار، وده كمان الدقيقة بتبدأ عنده من 120 دولار، وده عارض 120 ثانية ب250 دولار. طب كويس، هو أنا ينفع أستفيد من الوايت بورد أنيميشن إزاي؟ بص بقى، الوايت بورد أنيميشن هو طريقة شيقة وجذابة تقدر تبسط الأفكار والمعلومات المعقدة، وممكن تستفيد منه في كذا حاجة. أول حاجة، لو أنت صانع محتوى سواء على اليوتيوب أو الفيسبوك، ممكن تقدم المحتوى حسب أنت حابب إيه. لو أنت دكتور أو مهندس أو أي حاجة أنت شاطر فيها، سواء تلخيص كتب أو حتى قصص أطفال. تاني حاجة، لو أنت مدرس ممكن تقدم مادتك العلمية من الحضانة للجامعة، لأن الوايت بورد بيساعدك في تبسيط المعلومة للطلاب بشكل سهل وجذاب. تالت حاجة، لو انت مهتم بمجال العمل الحر الفريلانس، فممكن تصمم فيديوهات لمحتوى أو إعلان على مواقع العمل الحر زي أبورك ومستقل وخمسات، وعلى فكرة بيكون المقابل بتاعها مش قليل. رابع حاجة، لو انت مهتم بمجال الدعاية والإعلان، ممكن تسوق لنفسك أو لغيرك عن المنتج اللي بتبيعه أو الخدمة اللي بتقدمها بشكل مختلف ومميز، وكمان بمقابل مادي محترم. لو وصلت معايا لحد هنا يبقى انت فعلا عايز تتعلم وعايز تحقق ربح بالدولار. يبقى انت محتاج ايه؟ محتاج 3 حاجات: محتاج لاب، محتاج البرنامج، محتاج تتعلم على البرنامج. اول حاجة اللاب او الكمبيوتر بيكون بأي امكانيات، ودي الحاجة الوحيدة اللي عليك والباقي علينا. ليه؟ لأن إحنا في كورس الوايت بورد أنيميشن بنوفر لك شرح للبرنامج من الصفر للاحترافية بشكل هيخليك تخلص الكورس في 6 ساعات، اللي على فكرة مش قليل، ده غير التطبيق العملي على كل جزئية في الكورس. تاني حاجة، هنوفر لك البرنامج بشكل مجاني خالص. أيوة، انت سمعت صح، مجاني، ومش هتدفع الاشتراك السنوي اللي هو 109 دولار، وكمان بجميع مميزات النسخة المفتوحة. تالت حاجة، محتاج الشرح بتاع البرنامج زي ما قلت لك. انت محتاج 6 ساعات لسماع الكورس بالكامل، ولكن خليني أكون معاك صريح، عشان تحترف الوايت بورد أنيميشن محتاج تطبيق بشكل عملي على كل جزئية في البرنامج. مش هنسيبك لوحدك، هنتابع معاك وهنقدم لك الدعم اللي انت محتاجه على مدار اليوم. واحنا كمان بنوفر لك مع الكورس بشكل مجاني برنامج مونتاج بالشرح بتاعه، وكمان هتتعلم معانا في الكورس ازاي تكتب سكريبت احترافي ومميز لفيديوهات. كل ده هتلاقيه عندنا بخصم 50% لفترة محدودة. يلا مستني ايه؟ بعت لنا على صفحة الكورس او الماسنجر او الواتساب والحق العرض.